أب زحلفو لعلي 30 عامتات زبن السلطانو أب دبلوماساو ركبات بزح نقفيتا قربلو صنح مرحنة بريزيدنت إساياس أفوركي بعلم دين زخونة دبلوماساو منقسقاس إثيوبيا دش بمبال عوتات اندحقو فيركم سلام كميت صنحو زي خبركم من فتوات تقاتلتي مدف سابوين تايمس بريزيدنت إساياس أفورك زمرحو دبلوماساو منقسقاس إيرترا نتا بعلت لمد زخونة إثيوبيا كابتواتو صاي اندا غبر يركم ابزح زوان ايثيوبيا نعسبه كاب ميديا بززلله بزح كدفالو زي دلي غداي اندا خون يركم مخنياتو دما دبلوماساو عاوت اسمرا مخانو اندا تغلص يركم ايرترا انتاي تتغبريم 4 كيلو كاب صوات اوص ازغبرتو بسفيحو كنملكتو الى حبيركم ناصنحو لايك كومنت شير سبسكرايب مغبار ايتزمغو نزحلفو لعلي 30 عامتات منبر سلطان إيرترا تقوصاصيرو زركب ببريزيدنت إساياس أفورك زمرح مرحنة إيرترا أب دبلوماساو منقسقاس أب زئتو زبحال منقسقاس كي قبرت صنح حيليو يخون مبار كاب قرب أوان جميرو بوغان إيثيوبيا أنصلالي زلو حدقا نممكات دبلوماساو منقسقاس بعلم دي بزمسل ملكو سفحت عوتات اندحفسه كارصيل يركم بقدماء منستر دكتور أبي أحمد التمرح إثيوبيا زمانات اللعول دبلوماساوي تخلطاتن لمدتاتن حزاز صنحت حجر ولا كوانت خونت بناي بريزيدنت إساياس أفوركي لمد ألفو زخونة دبلوماساو منقسقاس كاب صواتا وصاي اندا خونم ناب نبر نبره اندا تغير يركم ناي زمرأيا دما إثيوبيا مسغوراب تزلو ركب او حليفون او وشط مزلو حيلتات زلو ركب اب قمت انتقاتم اتان اشتن حجر زخونة إيرترا نإثيوبيا بليصا كمتركب زملاخت خوينو يركم مريحنة قدماء منستر دكتور أبي أحمد كمتي منستر زينا إيرترا أيتيمان قبر مسكال زبالم اب دبلوماساو مدرخ بإنجليزينا او وشط عد دمان خوينات زعدم أمحارنيا اندات تغمكم زقبر منقسقاس وصيت آلبوي كم زبالم منقست إثيوبيا بأمحارنيا اندا فكرم بدبلوماساو قانقا مالتون بإنجليزينا عراقوني شمقلوني إيرترا كتورن تدالو لازبلو سفحتي ننبعالتم زقراجو حسابات ولا كوان تقربم قزيوم آتاليل كازنبر بزي مخوانو كسمر خالن إيرترا جن دمص أطفئة بزقبرتو دبلوماساو ركب تاريكاويت تصلايتا كم زخونت بتنقر لأمريكا ونقا إذنك تركب كي إلايام بريزيدنت إساياس أفوركي مسعود عرب قبصن زفترات او زتبخاللو دبلوماساو ركب اب وايت هاوس تسمعنا تركب كيليوم أمريكا مسعود عرب كون قبص زلوا ازيو سوطم زتبخاله دبلوماساو ركب إيرترا ولا كوا برحقات يكون وايت هاوس قربا خون لخيليوم نايزي مرأي أدمام مرحي سعود عرب زخونو لؤول محمد بن سلمان اب وايت هاوس ترخيبام دمص إيرترا مخوانم حدا قلص زخونو قدايوم بفلاي دما بريزيدنت إساياس أفوركن لؤول محمد بن سلمان حبرات عرب إمريتس ابك أي بحرن قرن أفريكان عبلالي خوينا نختوص تقبرو زلا منقسقاس دقاس زخلم قدايوم اب السودان إدا حاويسا تقبرو زلا دماو كويناتوون بوغن كلتيوم مرحتم اي تفتوون سلازي كلتيوم مرحتم بحدا ستيمم نحبرات عرب إمريتس نابك أي بحر كالكل نخيتبل عاستيمم اندا سرحو يركبم حبرات عرب إمريتس بوغن سعود عربن إيرتران قد موازلو عنك أفاي منقسقاس نممكات دمام اب السودان نزنقسقاس جنرال حمدان داقالو اب إثيوبيا اب مرحنة نزركبه مرحنة قدماء منستر دكتور أبي أحمد بمدقاف سفحتي منقسقاس اندا قبرت ركم نزم منقسقاس زين نممكات دما سعود عرب مس إيرترا تسطاطي من اندا سرح زركبان تخونم ابز قربه أمريكا قد قيلوم زنبرم مرحي سعود عرب زخونو لؤول محمد بن سلمان ون اب لعلي بريزيدنت دونالد جي ترامب صاطي بمحضر حبرات عرب إمريتس كابك أي بحريم قرن أفريقيا بفلاي دما كاب سودان إثيوبيا إيدا كتسحب زقدد دبلوماساو صاطي كحدرو كيلاميام كابزي بمبقاس بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب
قلتوف مجلس بمزرقح حبرات عرب إماراتس أو السودان تجور زلا متتو بقلتوف تتو نختبل زجدد انتخون متتو حبرات عرب إماراتس أو السودان رح زيخونم أب إثيوبيا تتو نمبال بريزيدنت دونالد جي ترامب وانا أزازي سراويت أمريكا أب أفريقيا ناب إثيوبيا بملأخ أب لعل إثيوبيا صاط بمحدار حبرات عرب إماراتس إثيوبيا زت أساس رجمت نبب تختن كسايسايا زخلو مبجسيو أسمر زجبر الدبلوماساو قعزم أبدي سابع عود كير خبه كم زي ترفيو إندا تجلس أزرقم بخالي وجندما إيرترا حدا كبيد زتف حال كارتا مزيزة نابه كرن أفريقيا كبيد وتر حزاه قليل أتركم زوت رزم 4 كيلو نزركب حيلي دك أسخلة إندا تبحال اللي يركم بفلاي دما منجستي إثيوبيا بشم عفار عصبنا مورار تلمحيزو من قصاص مجمارو زفلاتيوم كابزي بمفقاس تمثل إيرترا حدش زيت حسب كارتا بممزازن أب إثيوبيا كالي حيلي كولر كالي وتر كنقز تسرح كمزلا زيتقلص مزفلت منجست إثيوبيا أب إيرترا زركبو عفراوين ناب إثيوبيا ناي مملاس تلمحيزو عدش بروباغندا وفر كم زجمرم قلص ايوم نزي مبقس زقبرا مينستر زينا إيرترا ايتي مانا قبر مسقل حاده عزرارب حساب حيزو قليليوم برقص إثيوبيا عفار بمتقام أب إيرترا نزركب عفار ناي متقلال تلمحيزات انقصاص لا كبل زتقاسه انتخون زمال الدمه وقادين نابه سومالي ككاتت مالت دي زبل حدش حساب حيزو قليليوم أبوان مريحنت ايه ودقم وقادين ناي منصال تلمحيزو سفحت قالستا استجبر انتخون زقالس زي دحر نوح زبل وانات كمكن كيليوم اتي كبيت تقادلو زي تخايدلو من قصقاس داقم كان سعرر إيرترا زلعلتو أجندا 4 كيلو سنباد زولد خوينلوم إيرترا بدقة كابت تقورو الدبلوماساو من قصقاس بتوساهم عوشت إثيوبيا زفترتو الدبلوماساو ركم نتينا يطفعت حيل زخونة سرعة بلزقنا بخلت تقرو تقطعو كيبل انقفات خويناتو تركم اب تقري حوحاتم اب امحرافانو اب أورمو سراويت حرنت أورمو عوشتي دبلوماساو ركبا كتحقوف زخالت إيرترا حزقا اوغادين زبل حدش كارتا حزاق القلب بمبال 4 كيلو كالي أجندا فترات اللي زدما بقدما منستر دكتور أبي حامد نزمرح سرعة بلزقنا كالي زدنقص رئيس حمام كون زخل دبلوماساو زيت إيرترا اندا تبحاللو يركم منجستي إثيوبيا عسبنا من قصار تليمو زجمرو من قصقاس وقادين كاس انو دي خون عبق قصال الزرق معبالك خون يوم وقادين زلوا زل على جو بوليتيكا وربح دما ني إثيوبيا كبير كيسارة حيزونا ممساعدلو سفيح مخانو قلص يوم كابزي بمبقاس إيرترا دبلوماساو كسب ني إثيوبيا دما دبلوماساو كيسارة حيزو كمس زخل كارتا بوغن أسمرا تمنزيزو لهم وصيتون تخون كم زخل قزاز فتحو قد أيوم